Coucou بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كي دايرين مع شي صهد؟ ايوا البنات، انا اليوم راه فسلا، جيت الصباح قضيت شي شغل عائلي وانا غادي نرجع لقنيطره. كنت عواله نتغدى في قنيطره ولكن جاني الجوع، ايوا قلت ناخذ شي حاجة هكا، ساندويش ولا بيتزا ولا. لقيت واحد المحل هنايا، ايوا خديت من عندهم بيتزا. الصراحة بيتزا زوينة عندهم. كنت باغا ناخذ salade ولكن ما كيديروهاش. صافي خديت بيتزا ومشيت للدار. والنهار ديال الجرة وكان الصهد، والحمد لله على اللي جا في وقته ما يتلام. والبنات، راني فرحانة بشعري حيت تبوكل عليا كما كتشوفوا. ايوا صافي دخلنا لهذا المحل، صراحة زوين ونقي. خديت بيتزا بالكفته، الصراحة زوين. ايوا هذا هو اللي كاين. خديت واحد المناظر اللي صراحة ما عجبتنيش بزاف، غير سلكت بها وصافي. وبنتي هي معايا، حتى هي ما خلاتش حقها، حتى هي خدات، ماشي خدات معايا بيتزا. ايوا هذا هو اللي كان البنات. قرني الصهد وغادي نمشي دابا للقنيطره. ايوا هذا هو اللي كاين. كنت ناوية زعما غادي نمشي غادي نتغدى. ايوا البنات، هادشي هو اللي كاين، وغتبقى معايا باش تشوفوا الجولة ديالي في اسواق السلام في قنيطره، في هداكشي ديال الوليدات الصغار ديال المدرسة، حيت ولدي غادي، انا فرحانة بعدا واحد الفرحة شكال، انا ولدي غادي يدخل يقرا، عنده la petite، ما شاء الله تبارك الله. ايوا ما شاء الله تبارك الله على كاع الوليدات، الله يسهل على الجميع. ايوا هذا هو اللي كاين. هي بيتزا البنات، صراحة زوينة. وخديت هاد المناضه هادي. هذا هو اللي كاين. ايوا حتى بنتي حتى هي كلات معايا. واخا صراحة البنات، انا هادشي ديال اللي فيه الفرماج وفيه هادشي ما كنبغيش نعطيه لوليداتي، واخا انا راه من عشاق الفرماج وهذا، ولكن ما عندنا كي نديرو. ما لقيت، كنت باغا ناخذ salade فيها الروز، فيها هكا les fruits، فيها سميتو، ما عندهمش، عندهم غير محل خاص بالبيتزا. صافي ما لقيت ما ندير. ايوا البنات، جات زوينة غزاله، مذاقها زوين. ايوا صافي هذا هو اللي كاين. وكما قلت لكم البنات، غادي نمشي ندير جولة في اسواق السلام. الصراحة درت جولة خاصة غير بداكشي ديال الادوات والمحافظ وهذا، هما الصراحة هما اللي كاينين حاليا. يعني سميتو واحد les lunch box، الصراحة خديتهم وماشي ندمت، ça va، يعني هكا بقاو غير في الدار، ولكن باش زعما يدير فيهم الماكلة لا، ماشي صحيين. ونصيحة بالنسبة les lunch box هذوك ديال البلاستيك، من الاحسن يتبدلوا. بعدا ما نديروش فيهم الماكلة سخونة للدراري، surtout الصغار، و يعني كل 3 mois، chaque 3 mois يتبدلوا. ايوا هنا البنات، من بعد ما خرجت ضروري قالك حلي باش تولي. انا ضروري الا كنت خارجه وتغديت في الزنقة راه خص ضروري ال dessert، ضروري ضروري، ومن بعد واحد شي كافي. ولكن ما عندناش الوقت، ما عندناش كي نديرو، خصنا نرجعو بالزربه حيت اصلا قضينا غرض بالزربه. ايوا هنا البنات، ملي جيت من سلا طلعت بالزربه للدار، جمعت شعري وفيقت ولد اختي. هذا ولد اختي البنات، راه كيسلم عليكم، قال لكم السلام، غير مع الصداع ما تسمعش، وانا déjà حيدت الصوت. ايوا قلت له يلاه معايا لاسواق السلام نوض. هذا ولد اختي البنات، وكما قلت لكم راه سلم عليكم. المهم بالنسبة للجوله، هانتوما البنات، هنا كاينين الدفاتر، كاينين، عرفتي راه ضحكوا عليا، بغيت طالبين لولدي جوج دفاتر ديال 100 ورقة. هنا مع اول مرة، يعني من اللي صافي قريتنا حنايا وهذا صافي ما كنديهاش في هادشي ديال الادوات وهذا. ملي ولدي دابا طلبوا له هاد الشيء، انا بعدا ما ديتش الورقه. Les mamans كلهم، les mamans، même les parents كاملين هازين الورقة وتيشوفوا شنو غياخذوا. انايا لا، بعدا انايا راه جاية فرحانة غناخذ هادشي، جاية غنطلب الفرحة بعدا باش غناخذ هادشي. وما جبتش الورقه، نسيت الورقه، ولكن بقيت عاقلة على داكشي اللي مكتوب فيها، بقيت عاقلة على شي حاجة ماشي على كلشي. حيت déjà ملي كانت السيدة اللي في l'école كتقول لي شنو تجيبي شنو هذا، كنت مركزه معاها وبقيت عاقلة هي على شي حويجات بساط وصافي هما اللي خديت ليه، وما تبقى صافي راه ناخذ ليه اما من هنايا ولا من مكتبه ولا. بعدا طالبين بالنسبة للاغلفه جوج ديال الاغلفه في اللون هذا، في ال gris، في اللون الرمادي. ايوا بعدا البنات مشيت لقيت واحد البنت وباباها ونسولهم، قلت لهم عافاك كيفاش غادي نعرف الدفتر 100 ورقة من 160 من 200؟ ويقلب الراجل قلب الدفتر قال لي ها فين غادي تلقاي هذاك شحال من page، يعني شحال من 96 page هذا. صافي وانا ناخذهم، بقيت كنموت بالضحك. بالنسبة للبنات les cartables راه كاينين هادو، راه فيهم اشكال وانواع ب 419 درهم. بالنسبة للوليدات والبنيتات هانتوما كما قلت لكم البنات كاينين اشكال وانواع، يعني على حسب الذوق على حسب الجيب، البنيتات والوليدات. داكشي غزال في اسواق السلام. كاينين حتى les trousses حتى هما زوينين الصراحة، نسيتهم من بالي، قلت حتى نكون راجعه وناخذ trousse ونسيت la trousse. وفين ما كنشوف الناس كيهزوا مثلا les crayons les stylos داكشي، كنمشي حتى انا كنشوف ملي كيهزو كنهز ديالي. مازال ما عارفاش زعما بزاف. الصراحة ما كان عندي علاقة بهذا الشيء. ايوا الحمد لله، ولكن واحد الفرحة لا توصف. وانا زعما غادا وكنشري في هذا الشيء وفرحانه، وراجلي كيضحك عليا ولد اختي، وانا بطبيعتي ان الفرحة ديالي كتبان، انا كنبين الفرحة ديالي. المهم من عند الله، انا هذه طبيعتي، الفرحة ديالي كتبان باي حاجة. يعني الا كنت فرحانة بشي حاجة فهداك الشيء كيبان، يعني المهم الحمد لله كيبان. وديك هادو البنات حتى هما غزالين، هادو حتى هما زوينين. déjà عندي وحده في واحد اللون هذا نوريه لكم دابا، كنت خديتها شحال هادي وقيله بكثر من هاد الثمن هذا. كاينين هنا هاد les cartables هادو، هانتوما كما كتشوفوا. حتى هما زوينين ب75 درهم، حتى هما زوينين. هادو البنات صراحة واعرين. عندي دابا في الدار من شحال هادي، عندي وقيله شي عامين، وصراحة top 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 و يعني مزيانه. هنا البنات جيت خديت هاد القريعات هادو، خديت ديال الوليدات. كنقلب منين كتحل ساعة منين راهي غير من ديك سميتو. هادو ديال البنيتات. بالنسبة للبنيتات عند بنيتي مازال ما دخلش l'école دابا حتى العام الجاي. ايوا البنات شوف، ايوا البنات شوفوا ولدي مركبة ولدي، هانتوما ولد اختي مورايا، ولدي راه كاينه شي وحده كتركب ولدها غالي والطلب رخيص. ولد اختي مورايا اجي غالي صافي شوية غالي يا ماما غالي. ايوا هذا النهاية ديال غادي نفحالنا هادشي اللي خديت. وولدي ضروري ضروري الالعاب. غنمشي للدار وغادي نوريكم شنو خديت من غير هادشي ديال هذا. غنوريكم داكشي ديال المدرسة مع دانون هذاك التخربيق، راه الحمد لله كلشي كي عنده كلشي. المهم هذه هي القريعه اللي خديت. وعندي لكم واحد النصيحة بالنسبة les lunch box، غادي نقولها لكم ملي نوصل لل lunch box. هذه القريعه خديتها ندير له فيها الماء، يعني ماشي دائما غنبقى نديلو هذيك القرعة ديال البلاستيك ديال الماء المعدني، نخويها له هنايا صافي كما كتشوفوا. وسهلة حتى في كيفاش كتحل، سهلة يعني ماشي صعيبة، وكلشي راه غيتعلموا. الشكل ديالها زويون. هادي بغيت ندير له فيها العصير، وعاد راني مدومونديا على واحد lunch box. ان شاء الله ملي غادي تجي غادي نوريكم حتى هي القرعة ديالها، حتى هي زوينة بالنسبة الا كان شي سائل سخون او لا بارد، حتى هي نبقى ندير فيها هكا العصير، ندير فيها. المهم بالنسبة les lunch box انا خديتهم البنات حيت عجبوني، حتى هما زوينين، ماشي زوينين، ولكن دائما يعني ما يشدوش السخونيه او داكشي. وكما كتشوفوا من هاد البلاصة يعني هادو chaque 3 mois خاصكم تبدلوهم. ها نتوما، وفيهم دوك معلقه والفرشات. بالنسبة لولدي انا ماشي عمليين، يعني بالنسبة لولدي عنده المعلقة والفرشات ديالو، يعني المعلقة شوية مجموعة على هادي. خديت له هادو بجوج، بحال مثلا واحد النهار هذيك توسخات ولا هذا، هادو ندير ليه فيه مثلا بحال pain de mie مع فرماج، بحال حليوه هكا كيكة، يعني نديرو فيها الحاجة اللي باردة ماشي اللي سخونة، بحال مثلا ما نعرف بحال هكا يعني شنيك هكا، شي حاجة اللي كتكون باردة وصافي. اما بالنسبة لحاجة سخونة بحال مثلا غندير له دجاج او لا ندير له بطاطا فريت او لا ندير له روز ولا بالخضره ولا شي حاجة، فهذيك انا مدومونديه على واحد lunch box، غادي نشاركها معكم فاش تجي ان شاء الله. انا حتى علاش خديتهم في الاصل، خفت حتى يعني تعطل la commande، هذا هو اللي كاينه، فقلت نعدي واخا 3 ايام ولا 4 ايام بهاد السبيتو. شوفوا البنات ولدي الفرماج وداروا في الطلميطه في الفراش. هنا كندير هو شد فرماج وبقى تيدير في السدادر، وبعدا خملتو التخميله ديال المدرسة. انا مازال ما خملتهاش، ما فهمتش هاد تخميلات المدرسة، وكا كنخمل المدرسة. انا هذه كانت عندي التخميله ديال ما قبل الاخر، ما قبل البرد، يعني ما قبل الشتا. ايوا خديت ليهم هادو حتى هما للدار هكا. هو صراحة غير عجبوني، انا عرفت علاش خديتهم. المهم هاد الفيطات عجبوني البنات، كنت déjà خديتهم وصراحة زوينين، وعاود خديتهم دابا. هادو بحال هاد الصفر ولا الخضر، هادو غادي نبقى نديرهم في ال lunch box لولدي. déjà راني درتهم في ال lunch box الحمراء درت وحده صفراء، وفي الزرقاء درت وحده صفراء. واخا تما يعني طالبين لينا ال papier وطالبين هذا، ان شاء الله ملي غادي نسالي له الادوات ديالو كاملين وهذا غادي نوريكم كلشي. وهنا خديت ليها جوج فطرات ديال 100 ورقة، خديت واحد باتمان وواحد سبايدر مان. ها هما البنات اللي قلت لكم وراني هذاك الراجل ديالي هنايا، راه كتكون les pages شحال يعني ديال les pages. ايوا وهادو غادي يتغلفوا باللون الرمادي، وعاد ندير عليهم هادوك les tickets باش ندير عليهم السمية وداكشي. ها هما البنات من بعد ما غلفتهم. وهنا هذا العجين، بغاو العجين، طلبوا لينا العجين كما قلت لكم، راه طلبوا بزاف ديال الحاجات، ولكن انا اللي بقيت عاقلة. وهاد الاقلام الراسه بدا هنا الممحات، هادو لقيتهم الناس كياخذوهم حتى انا خديتهم. كاينين انواع اخرين ديال ماشي الممحات، الكومة ياك، الكومة هادو كانوا مع العجين. وبالنسبة les stylos هادو بعدا هاد les crayons هادو قالوا لي ديال الدراري اللي يلاه كيتعلموا، صافي خديتهم. وبالنسبة لل stylo، les stylos خديت غير هادو، فين ما لقيت الناس كناخد. وهذيك اللعبة حتى هي خدا جوج لعاب ضروري. وهذه هي العشيوه ديالنا، صافي ساهله خفيفة خفيفة ظريفة، زعلوك شلاضه بطاطا مسلوقة، يعني عشا خفيف ظريف صافي. وهاد الطبيقه هادي البنات بغيت نحطها اليوم صراحة، بيننا وبين الطبيقه شحال. ايوا هذا هو اللي كاين. كنتمنى يعجبكم فيديو اليوم، وكنعتذر على الصوت ديالي، واكل العصا بالبرد. كنحل الشرجم بالليل. وان شاء الله نشارك معكم البنات lunch box اللي بغيت نوريكم بانها عملية وغتبقى عندك يعني دائما العام واكثر من العام. ونشارك معكم كل شيء، الادوات ديال ولدي وكل شيء بشحال دخلته l'assurance، كل شيء غادي نشاركه معكم ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم فيديو اليوم ويعجبكم الضيف الجديد اللي هو ولد اختي، والى اللقاء مع فيديو اخر باذن الله.